بزاف ديال الناس طلبوا مني وصفه البومزوي واللي كيعانيو منه الناس بزاف، واللي كيتسبب لهم في الالم ونقص في الشهية ودقات مثل دقات القلب فوق السرة او تحتها، واللي كتسبب لهم في الخوف وفي القلق وتنقص لهم من الشهية واضطراب في النوم. لهذا جبت لكم وصفه باذن الله غادي تساعدكم باش تخلصوا من هذا المرض هذا. وضروري ما تنقصوا من السكريات ومشروبات الغازية والحار وسكينجبير والقرفه، وكثروا من شرب الماء. بالنسبة للمكونات عندنا معلقه كبيرة ديال الكروية، وعندنا معلقه كبيرة ديال حبه حلاوة، ومعلقة كبيرة ديال النبك، ومعلقة كبيرة ديال زريعه نوار الشمس، ومعلقة كبيرة ديال حبوب اللقاح. وكنجيبوا هاد المكونات كاملين وكنضيفوهم في واحد الزلافه وكنخلطوهم كاملين ونديروهم في مونينيكس ونطحنوهم. وهنا غادي نغربلوهم حتى كيوليو بهذا الشكل هذا على شكل بودره، وغادي نحتفظوا بهم في واحد القرعة الى حين الاستعمال. بالنسبة للطريقة ديال الاستعمال عندنا جوج طرق. الطريقة الاولى كنجيبوا معلقه كبيرة من هاد.